نشرب شي ميها. بغيتي الماء ولا واش هو بغيتي الماء تشرب لي؟ يا عمي الا جات على خاطرك. وجاي على خاطري 100%. انا قريعتي ها هي. نقدر نشرب منها؟ لا، شرب مع راسك. الله يرحم ليك شرب. الوالدين. عرفت هذيك الصغرى كي درت فيها؟ لا، ما كاين ما موجود. الله يرحم لك اه وحده عمي، الله يحفظك. نمرها وقديها، ما كاين حتى مشكل. راه هادشي فيه لازم. احنا مسلمين بالكتب. لا. لا، الله تبارك وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم. الله يكثر من خيرك يا ياك عمي. بنو اسرائيل قال لك فضلهم الله على العالمين، بعدها راهم هما تحت العالمين. العرب هما العرب. غتشوف هاد الحرب وهاد التحتيل وهاد الشيء وهاد الشيء، ما بغاتوش خاطر، ولكن داك الشيء نقسموا الضرر كيشوف فيه. حنا راه ما بيدنا والو، حمدنا الله تبارك وتعالى، ما عندناش ما خصناش، حنا بحال الناس. خرجت ياك، قلت اول واحد اللي غيساعدني انا غنبغي نساعده. ان شاء الله. ندير لك واحد البركه. الله اللي عالم. بسم الله. واش انت صافي خاطرك على هذا الزوا وقلتي البركه؟ راه عرفتي البركة شنو هي؟ البركة راه تاعت الله تبارك وتعالى. حتى انا عندي.